السلام عليكم. في هذا الفيديو هذا غادي نهضر مع الناس اللي كيمشيو les hôtels باش يستافدوا من العروض اللي كيديروها في المواسم اللي كيكون الطلب شوية ناقص، في ال low season. اغلبية ديال هاد les hôtels هادو كيعتمدوا على هاد الطريقة هادي باش يجيبوا زبناء في هذيك الفتره. دائما كتلقاو عروض ديال 3000 4000 درهم، كدوز سيمانه في l'hôtel معاها الفطور وبعض المزايا الرمزيه. هاد الميزة اللي كيقدموها les hôtels فحنايا متفقين باللي 100% مزيانه، ولكن الا قلت لكم راه كاين واحد الموقع ديال ultrahouse.ma كيدير نفس المزايا، ولكن ممكن انكم تلقاوهم باقل من هاد الاثمنه اللي كيديروا les hôtels. غادي تدخلوا للموقع وغادي تلقاو ناس كيقدموا هاد الخدمات بثمن قليل. فاش كتدخل الموقع ديال ultrahouse.ma، فالمنصه حاطه واحد الفئة سميتها ال services. في هاد الفئة هادي غادي تلقاو فيها جميع العقارات اللي حاطينهم مواليهم وكيقدموا خدمات اضافية بحال الفطور مثلا. الا خدينا مثلا هاد ال listing كاينه في مدينة الصويره، هاد الشخص هذا كيقدم هاد ال chambre. هاد ال chambre كاينه في الرياض بهاد الثمن اللي كتشوفوا، وهاد الثمن هذا راه شامل الفطور كيف كتقراو في ال title with breakfast. يعني الا شدينا هاد الثمن هذا وضربناه في 7، غالبا غيعطينا واحد الثمن ديال ناقص 50% على les hôtels. يعني انت في وسط المدينة الصويره وكتسارى وكتشوف المعالم وكتكتشف السحر اللي كاين في المدينه، وعندك chambre ديالك في وسط المدينة بواحد الثمن اللي واعر ومعاها حتى الفطور. فقط كيبقى لك الغداء والعشاء ديالك هو اللي تقدر انك تمشي تاكلو في وسط المدينه. اخيرا قبل ما نسالي الفيديو، ultrahouse.ma تصممات باش تعاون المسافرين باش يلقاو بزاف ديال ال options في وسط المنصه، يعني يختاروا الاقامات على حسب الرغبات اللي بغاو هما، ماشي بحال les plateformes التقليديين اللي كيتبزز على المسافرين يختاروا داكشي اللي كاين. فاش كتختار ultrahouse.ma فانت ببساطة كتختار حرية ديالك.